تي في. في هذه اللحظات نحط الرحال هنا من اجل تغطيه واحد الحالة ديال واحد الطريق، طريق الرابطة ما بين جماعة تاكونيت ومنطقة تفراوت هنا باقليم زاكورة، بعد ما كتحتج الساكنة على عدم احترام المعايير ديال CPS. كما تلاحظون الشركة يعني تقريبا بدات من شهر 11 تقريبا هنا، و يعني طالما احتجت الساكنة هنا بشكل ودي وبشكل تحاوري من اجل احترام المعايير ديال اللي يعني كان في CPS، الا ان الشركة سلكت ربما الاذان الصماء، او لهذا الساكنة تتواجد في هذه اللحظات. الساكنة هنا كان بودنا بث مباشر، الا ان التغطية ضعيفة هنا، لهذا غادي نشوفوا مع الاخوة هنا، غادي ينورونا، غادي يوضعونا في الصورة اش واقع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السي سعيد، انتم اليوم كتحتجوا على هذا المشروع هذا ديال الطريق الرابط ما بين تاكونيت ومنطقة تفراوت. شنو السبب ديال التواجد ديالكم هنا في هذه البلاصة هذه؟ اولا السلام عليكم، تحية اخ. بالنسبة لحنا التواجد ديالنا اليوم هنا كنحتجوا على الجودة ديال الاشغال ديال هذه الشركة هذه. حنا اليوم في دوار تفراوت، جماعة تاكونيت، قيادة تاكونيت وعماله زاكوره. هذا المشروع هذا اللي تعطات له الانطلاقة يعني في شهر 10 ولا شهر 11 2022 من طرف الوكالة الجهوية لتنفيذ المشاريع جهة درعة تافيلالت، واستبشرنا يعني خير انه هذا يفك العزلة على هاد الناس هادو، هاد المنطقة هادو، هاد الفلاحة. ولكن من بعد كنتفاجئوا بانه راه ما كاينش جوده ديال الاشغال، يعني l'arrosage ما كاينش، يعني الماء ما تيرشوش، رغم انه صحاب الدوار كان لهم اللي لا بغيتوا الماء حنا نعطيوكم الماء غير قادوا لينا الطريق. كيجيبوا عمرو واحد الصهريج واحد ال citerne اللي كتشوفوا راه هي دابا خدامه، حيت اليوم حيت شافونا كنديروا يعني كنحتاجوا خدامين، اما الايام الاخرين راه تيجيوها الصباح تيخليوها هنا بلاصيه حتى العشية عاد تياكلوها ويمشيو فحالهم. اليوم تيديروا واحد ال remblai اللي هو يعني فيه 60 سنتيم 70 سنتيم، تيرشوه شوية ديال الماء من الفوق ويمشيو. راه حتى شافونا دروك عاد يمكن نصوروا غير من الجهة الاخرى، راه غادي تلقى راه ما كاين والو. يعني هاد الجهة اللي شادها الكاميرا دوكا هما الصهريج تيبان لكم راه بان تيخوي وتيرش. نكون صورنا من جهة اخرى ما غاديش يكون والو، هذا من جهة. من جهة ثانية كان يكون casseur خدامه كدير التفنه باش يديروا التفنه، وكان casseur كتعزل التفنه وكتعزل التراب، من بعد هما تيخلطوهم وتيخدموا بهم. وهذا كنرجع يعني السلطات في اقليم زاكورة باش تجيب لنا واحد اللجنة ديال التتبع ديال هاد الاشغال هادو، لان هاد الشيء راه ما تيبشرش بالخير. واحد المهندس في جهة درعة تيجي كيراقب هنا مرة في شهر ولا في شهرين ولا في 3 شهور ولا ما عرفتش تيجي ولا لا. كما كتلاحظوا ها هما جبدوا لنا، يعني ما تيرشوا ما والو، الماء ما تيستعملوهش نهائيا، ما تيستعملوش الماء نهائيا حتى يكملوا ويرشوه بشوية من الفوق. يعني هادشي راه ماشي خدمة، وهادشي راه ما مطابقش نهائيا مع المعايير ديال دفتر التحملات. وكنرجعوا المسؤولين باش يشوفوا لينا شي لجنة ولا شي حاجة باش ديال التتبع ديال هاد الاشغال هادو، لان هادشي الا بقى هكا راه غادي يخرج شي حاجة ماشي هي هذيك، ما غاديش يكون حتى وغادي يطير هادشي، لان هاد الطريق هادي راه ما غاديش يطير مرة واحدة غادي يدوز. وبغينا المسؤولين ديال هاد الطريق هادي. وتحية لكم. أسعد الله أوقاتكم بكل خير متتبعي ومتتبعات قناة شأنكم تي في. في هذه اللحظات نحط الرحال هنا بدوار تنقرفة التابع لجماعة وقيادة تمزموط إقليم زاكورة، من أجل رصد مجموعة ديال المعاناة اللي كتعانيها هاد الساكنة اللي ذات طابع قروي وطابع فلاحي، هاد الساكنة اللي تعاني يعني عزلة شبه تامة بواحد الطريق وعرة، طريق صعبة الولوج غير معبدة هنا بمنطقة تنقرفة التابعة لجماعة تمزموط إقليم زاكورة. هنا. تنعدم التغطية ديال الهاتف، لا من ال réseau ولا من ال connexion. في هذه اللحظات كنوثقوا معكم هذا الفيديو هنا بدون تغطيه ديال ال réseau. كما تلاحظوا طلعنا فوق الدار باش نشدوا هذه المناظر اللي هي مناظر في الحقيقة جميلة جدا، ولكن في طياتها واحد العدد ديال المعاناة ديال الساكنة هنا، ومعاناة ديال هاد التلة ديال تقريبا واحد 30 عائلة اللي ما عندهاش المرشح، ما عندهاش المقدم، باقي ملحقه تابعه لعون السلطة ديال تيغمار وتابعه المرشح ديال ازقور هنا في اتجاه منطقة ديال النقب. وكما كتلاحظوا الاخوة المتتبعين، كما قلت هنا مناظر جميلة وخلابه. هنا هذا الواد هذا راه ملي جات الامطار الاخيرة راه تقطعت الطريق هنا وبقاو الناس في عزله. هنا في اتجاه قلعه مكونه، ها كان واحد الطريق هنا اللي كتادي لقلعه مكونه وصغرو. كما تلاحظوا هنا المدرسة ديال تنقرفه، هذه هي المدرسة، يعني كان بودنا نوصلوها من اجل تصوير المدرسة واللوحه اللي فيها ديال، ولكن ملي سولنا لقينا بان تصبغات ما فيهاش اللوحة. غادي نشوفوا. اجا السي محمد، تعال عندنا، تفضل معنا السي محمد. انت اجي هنا، اجي انت كاحد ابناء المنطقة، اعطينا الاسم ديالك اسيدي. محمد اوزان. انت من الساكنة هنا؟ اعطينا المعاناة اللي كتعاني والله يكثر خيرك المتتبعين. متتبعين غير بقى بلا ما تحرك، غير بقى عادي. قلنا اشنو المشاكل اللي كتعيشوا هنا؟ كاين غير الفلاحة لا، اشنو اللي خاصكم؟ اش خاصكم؟ اش خصنا؟ خصنا الطريق، خصنا ال réseau، خصنا الرادار، نعم، خصنا transport، خصنا l'ambulance، خصنا السبيطار. نعم. ما عندكمش مركز صحي هنا؟ لا، ما كاين. ما كانش. ملي كتبداو شحال فين كتمشيو؟ كنمشيو غير الا كان شي. فين كتمشيو؟ فين البلاصة؟ كنمشيو من تنقرفه لتغمر. شحال ديال المسافة تقريبا؟ 17 كيلومتر. وعلاش كتمشيو؟ كنمشيو لبعض المرات بالموتور، لبعض المرات. نعم. الا جاب الله شي طوموبيل. من هنا المرشح ديالكم هنا علاش تابعين نتوما؟ المرشح في زقور ماشي في تنقرفه. شحال بينكم مع زقور؟ داك الشيء اللي كان. شحال ديال المسافة تقريبا بينكم مع زقور؟ 30 كيلومتر ولا. تما فين كان المرشح؟ وهنا دابا كاين 30 عائلة ولا 40 عائلة ما عندهاش مرشح. والمقدم فين كاين؟ تغمار. دابا المقدم هنا تبع تغمار. تبع. وملي كتبغوا تقدوا شي ورقة شنو كديروا؟ كنمشيو بعض المرات. كتمشيو عنده حتى تغمار. ما عندكمش مقدم. هاد الدنيا كلها هاد الناس السكان هنا ما كانش مقدم. لا، ما كاين مقدم. اش من القيادة هذه؟ قيادة تمزموت. قيادة تمزموت. ملي طاحت هاد الشتا الاخيرة وجاو هاد الوديان وهاد الشيء هاد الحمل، صار لكم شي حد هنا؟ صافي الطريق كيتقطع وما كان. شكون اللي كان قاد لكم الطريق ملي كتقطع؟ الدوار كيجمعوا. الدوار كيجمعوا. جي سي حسن ياك؟ ملي كتقطع لكم الطريق هنا شكون كيقادها؟ حنا اصحاب الدوار. تتقادوا راسكم. ملي طاحت هاد الشتا الاخيرة اللي فات عليمات ملكية ديال سيدنا الله ينصرو، صاركم القايد ولا المقدم هنا ولا الخليفة؟ ما شفنا والو. حتى حد ما جاكم؟ حتى واحد ما شفنا. حتى واحد. حتى واحد. للاسف الشديد. بالنسبة داك الشيء القفه، هذيك المعاونه ديال الامطار ما وصلتكمش هنا انتم؟ ما كانش داك الشيء. ما عطاكم حتى حاجة؟ ما وصل. ماشي زعما غير على حساب الشتاء. والبون تاع الدقيق ملي كتبوا الدقيق فين كتاخذوا الدقيق؟ لا، ما كناخذوش البون ديال الدقيق. ما كنشري غير في الحانوت. الحانوت. صافي. ما كيوصلكم كاع البون؟ لا. هنا؟ لا. نهائيا. للاسف الشديد. شي وحدين كيشدوا البون، شي وحدين لا. انتم ما كتشدوش البون؟ لا. وبالنسبة كتبوا تكلموا في ال réseau فين كتطلعوا؟ ملي كتبوا تكلموا في ال réseau فين كتطلعوا؟ كنطلعوا في الجبوله ولا هنا ال réseau. كتطلع في هاد الجبهة ولا هاد الجبهة. دابا ال réseau ولا في اللقطات. يعني كتعسوا عليه، صافي. خصك تشد التليفون وتبقى تقلب. صافي داكشي اللي كاين. ولكن دابا بحال الا قدر الله، دابا الا قدر السي حسن، دابا الا قدر الله عندكم شي حاله مرضية شنو كديروا؟ l'ambulance فين كتجيكم l'ambulance؟ نمشيو لتومار، عاد تمشي لا قداز. لا دابا الا عندكم شي حاله هنا كيفاش كديروا؟ كيمشي شي واحد بالموتور 18 كيلومتر عاد يجيب l'ambulance ولا شنو كيدير؟ لا، مرة كاين واحد الفوق عنده طوموبيل هو اللي كطلبوه. كنطلبوه. شي مرة بغات تولد ولا شي حاله بحال هكا. داكشي اللي كاين، كنمشي عند مول الطوموبيل شي موتور ولا شي حاجة. رئيس الجماعة عمرو زاركم هنا؟ ديال تمزموت. لا، زعما يدير الدورة يسول. لا. معاه كنسول السي محمد قبل قال لي فين تجا عندكم رئيس الجماعة هنا؟ رئيس الجماعة؟ تمزموت. لا، امتى جا عندكم؟ اخر مرة جا عندكم؟ من الانتخاب. من الانتخاب ما عمركم شفتوه؟ الانتخاب. للاسف الشديد. السي حسن شنو هو النداء ديالكم من هذا المنبر نتوما اللي بغيتوا توصلوا من هذا المنبر، شنو كتطلبوا؟ كنطلبوا بغينا ال réseau والطريق وال barrage. نعم، يعني هذا الماء كله كيضيع. كيضيعوا النقل المدرسي. دابا ولادكم ملي كيفوتوا السادس هنا، الاولاد ملي كيوصلوا السادس كيطلعوا للسبعه والاعداديه، فين كيمشيو؟ كتمشي لشي عائلة على برا، شي اكداز ولا فيما ساكن شي عائلة على برا. صافي. اما هنا ما كان صافي كتحبس المدرسة. صافي نسات. السلام عليكم لاله. عليكم السلام. اشنو كطالبوا انتم هنا كساكنه ديال الله يرحم الوالدين ننترزو يا بريد هيتي اللي وسيف واللي ما كنزري حصر بريد لو انا لا غريساف الناس تعاون لحم والدينا اللي وانا لا كمين وسيف. نعم. الله يرحم الوالدين عاون تاع يرحم ربي الناس ولا طيفنا اي نظر لنا بريد لو تربيته وانت يا اختي راه عاون الله يرحم الوالدين. قول لها ملي كيقولوا شو يديروا الجلبه والله فين كيمشيو؟ فين ما عندكمش مركز صحي هنا؟ مرة كطلع للطوموبيل كيجوا عندكم هنا، وملي مرة ماشي زعما. والمركز الصحي فين كتداووا؟ في تغمار. ملي باش كتمشي لتغمار؟ باش كتمشيو؟ الناس ما يتنين. طلعت الموتور، طلعت لا طوموبيل وجارني تسياخ. صورت الطوموبيل كطير الموتور. لا قدر الله شي دابا قدر الله شي عضاتو شي عقرب ولا شي حاجة، شنو كديروا؟ المهم داس نقرا نتاع نقرا كيض نعيط الموتور نغرز بالطوموبيل سياخ الموتور ناس الموتور. وامغار المقدم فين كاين؟ المقدم ليش تغمار؟ تغمار للاسف الشديد، للاسف الشديد. الاخوة المتتبعين والمتتبعات، كما كتسمعوا ان عون السلطة المسافة اللي كتربطوا مع هذه البلاصة اللي تابع ديال بوسمو ياك تنقرفه، يعني واحد المسافة ديال 18 كيلومتر في تغمار اللي قريب للقياده. علاش ما يكون عون السلطة هنا مع هاد الناس؟ كاينه شحال تقريبا ديال العائلات هنا اللي كاينين؟ شحال ديال الديار؟ 30 دار. علاش ما يكون كذلك الاخوة المتتبعين؟ علاش ما يكون المرشح؟ علاش المرشح هنا يبقاو الناس تابعين لسميتك الدوار ازقور تابع المنطقة ديال اتجاه جماعة وقيادة النقب. علاش؟ اي ولكن هي تابعه. علاش ما يكونش مرشح هنا؟ هذه فرصة، هذه مناشده للسيد القائد القيادة وكذلك رئيس الجماعة والسيد عامل الاقليم ديال زاكوره ان هاد الناس يتنصفوا. راه هاد البلاصة راه شوفوا كيفاش دايرة الاخوة، راه منظر جميل جدا. ها ال barrage خص يكون barrage هنا، تكون سدود تليه هنا، تكون الطريق، تكون l'ambulance. نعم الواد راه مش حتى دابا جاي من القلعة هذا الواد، الحدود ديال القلعة. كما تسمعوا الاخوة المتتبعين، هذا الواد هذا راه جاي من القلعة مكونه تقريبا حتى الحدود والدرعه، يعني 50 كيلومتر. علاش ما يكونوا سدود التليه؟ كما كتلاحظوا هنا تبارك الله راه المناظر جميلة، ولكن الناس راه في عزله تامة، معاناة حقيقية. نتمنى ان الرسالة هذا راه كان طلب ديال واحد الاخت معاقه، راه غتشوفوها في الفيديو الاول. اخت معاقه عندها تقريبا زايدة في 1993، مسكينه وصلت السادس وتعوقت، ما اهتم بها شي حد، ما وصلها شي حد، ما فكر فيها شي حد. تعيش هنا، تموت الليل والنهار في صمت ولا من يجيب. نتمنى ان الرسالة ديالنا توصل من هذا الموقع ديال شأنكم تي في اللي رصدنا لكم هذه المعاناة وهذا الوضع المأساوي اللي كيعيشوا هاد الساكنة ديال المغرب العميق والمغرب الانسي هنا بزاكوره بجماعة وقيادة تمزموط اقليم زاكوره. تحية لكم والى فرصة لاحقة بحول الله وقوته.